بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هتكلم في المجال الرياضي وبمناسبة انتهاء كأس العالم للأندية في السعودية وما قبل كأس العالم والتجهيزات ومناوشات بعد ما اتعرفت إن الأهلي المصري هيقابل الاتحاد السعودي، نادي الاتحاد السعودي. حاجة كان كلام جميل ومناقشات أو مناوشات بين جمهور الأهلاوي والاتحاداوي، وبقى اتقلب بقى جمهور مصري والسعودي. لكن كانت الغالبية مفيش موضوعية، مفيش عقلانية وتقييم موضوعي. بعد كأس العالم وشفنا النتائج وشفنا الأندية والفرق وما حدث والمصاريف وكده، لازم يبقى فيه وقفة منطقية للتقييم بموضوعية. تقييم عملي. أنا فعلا هقيم بمنظوري الوهم اللي بيتباع للجماهير سواء في السعودية أو لجماهير الأهلي في مصر وحاجات زي كده. أولا أهلي السعودية صرفت كتير جدا، والصندوق تقريبا الاستثمار ضخ أموال ضخمة جدا في 4 أندية، ولحد الآن أنا مع احترامي لسه النتائج ما ظهرتش أو ما حصلش فرق. بدليل الأهلي فاز على الاتحاد بكل نجومه، والاتحاد يعني واخد الدوري السعودي، يعني مش مجرد جاي ممثل عادي، يعني بغض النظر هو مش ممثل قارة آسيا، ولكن كانت الهزيمة كانت برضو صعبة في عقر داره. فهنا ما كانش فيه تقييم موضوعي. لا، في حاجة محتاجة تقييمها بشكل عملي. الاستثمارات بتتضخ ازاي؟ دي وجهة نظري بدون التدخل يعني للجزئية ديت. طلعوا بقى المناوشات بقى بجماهير الهلال، وكان الهلال المفروض هو الافضل. الهلال مع عليه احترامي للهلال والنتائج مثلا اللي بيحققها، ما عرفش تاخد البطولة آسيا عشان تبقى ممثل أو حاجات زي كده. وكان الفريق اللي خد منك البطولة ظهر بالمستوى السيء، أو جيت هزم الماتشين تقريبا 3 وخد من الأهلي سكور. فلابد الجماهير لازم تقيم، المسؤولين يقيموا الفلوس اللي اتضخت لمدة 2 سنين. أنا مش شايف فرق، هي مجرد شو، ولحد الآن ما اترجمتش. الهلال اللي عنده ما حصلش أي حاجة. الفرق ده اللي هو ما خدش الآسيوي، والاتحاد اللي حصل. طيب، هل كأس العالم اللي حصل النسخات ال9 دي ولا ال10 ولا هل كان تقييم موضوعي؟ الكأس العالم والترتيبات والكلام ده الكلام كله وهم. يعني فكرة اللي أنا الوصيف بتاع كأس العالم أو الثالث الآلي يقول لك أنا واخد 4 مرات البرونزية، ده وهم. كأس العالم الحقيقي للأندية اللي هيبدأ 25 يكون 32 نادي. علشان تقدر توصل أما تبقى أنت تقول حصلت على البرونزية أو بقيت الوصيف أو المربع الذهبي، هقول لك أرفع لك قبعة وأقول لك كلام موضوعي. لكن فريق دورة معمولة كده زي ما يكون شكلية، يعني مثلا ممثل امريكا الجنوبيه او بتوع البرازيل او حاجات زي كده، لو جه لعب الماتشين واتهزمهم ياخد المركز الرابع. يعني فما فيش اي تقييم. ففكره تقييم الاهلي اللي انت رابع برونزيه وحاجات زي كده دي وهم للجماهير، ولابد لا ترجع لنقطه تقييم موضوعي. تروح 9 مرات ما عرفتوش توصلوا للنهائي، ودي في حد التقييم لا، في خلل كبير جدا. فكرة الوهم البرونزية كلام تهريج. انتوا ممكن تتكلموا مش فكرة الميدالية، تتكلموا اللي انتوا مثلا فزتوا على الاتحاد وفزتوا على اللي حاصل على بطولة آسيا اللي هو مطلع الهلال، يبقى تبقى مقبولة. لكن فكرة البرونزية وغير البرونزية لا. انت لحد الآن عندك عقدة من الفرق البرازيلية، مش قادر توصل، رغم اللي حقق الوصيف كأس العالم اللي يعتبر وهم او شكلي. كل النسخ اللي فاتت دي تبقى نزهه، يعني حتى اللي بيبقى حصل على اوروبا جاي بيتنزل يلعب ماتشين وياخدهم واخد كاس العالم للانديه الحقيقي اللي هيبقى سنه 25 هيبقى 32 نادي.
تقييم مجموعات صح اللي هيوصل للمربع الذهبي فعلا لمن يستحق. فهتبدأ تظهر حقيقة اللي يقول لك أنا الوصيف أو أنا البرونزية 3-4 مرات، فكل ده اسمه وهم. لأن للأسف جماهير برضو ما عندهاش فكرة الموضوعية. تعالى النقطة التانية واللي أنا شايفها فكرة اللي احنا لما نيجي نقول في أندية، لا، في تقريبا العين الإماراتي خد الوصيف، تقريبا فريق في الوداد أو الرجاء خد الوصيف، تقريبا في نادي في افريقيا او ناديين في افريقيا خدوا الوصيف، الهلال خد الوصيف. كل ده بايلق، كل ده بايلق، يعني ملوش اي شكل، مش تقييم موضوعي. نفس الموضوع زي وهم بتاع الاهلي يا جماعه، انا بقيم بموضوعيه بغض النظر بقى انا بشجع ايه او حاجه، لكن انا لما بشوف الناس وهي بتتكلم سواء من الجماهير بتاعت السعودية والهلال والاتحاد ولا الجماهير بتاعت الأهلي، لا، في وهم. لازم نرجع لفكرة الموضوعية، ما يبقاش فكرة الوهم اللي أنا مثلا الأهلي يقول لك أنا تاني فريق بعد ريال مدريد. يا جماعة دي وهم، نتائج وحاجات زي كده وفوز وحاجات، لكن مع في أي مستوى. يعني ايه اللي انت فاهم؟ يعني انت عاوز تقول لي بايرن ميونخ انت معديه السيتي، باريس سان جيرمان، برشلونه؟ يا جماعه دي وهم، ودي اشكاليه كبيره جدا اللي ما توصلش لفكره العقلانيه. فلا بد حتى لا نخدع انفسنا، كاس العالم اللي قبل كده كل ده يعني كان فانتازيا وشكل وحاجات زي كده. كاس العالم اللي هيقيم واللي يقدر يقول لك انا بقيت الوصيف لكاس العالم او انا حصل على البرونزيه سنه 25. فانسوا. تاني حاجه ارجع للنقد الاهلي، انت بقالك 9 مرات تشارك مش ما قدرتش توصل للنهائي، يعني ماتش، فما قدرتش. فانت التقدير المفروض يبقى عليك نقد رهيب جدا، لكن انتوا طالعين بافراح وكلام زي ده، فتهريج، انا بعتبره تهريج. ونقطه برضو اللي زي ما ارجع تاني، انا بنتقد الاهلي بشكل موضوعي وبنتقد الهلال او الاتحاد، لان جماهير الهلال بتقول لك احنا الوصيف واحنا اللي بس اللي في الدول العربيه. لا، الدول العربيه في فريق من المغرب خد الوصيف، في فريق تقريبا العين الامارات خدت الوصيف. يعني مش انجاز، انتوا رحتوا 3 مرات على ما جت اللي انتوا حققتوا الوصيف. وما زال انا بقول لك التقييم غير موضوعي. كاس العالم الحقيقي اللي هيبين احجام الفرق الحقيقيه اللي هو سنه 25. فلا بد يبقى في نظره موضوعيه. انا باكد للاهلي لا، عليك نقد دي وليس انجازات. كل ده وهم. الدوري السعودي او الفرق السعوديه اللي مثلت محتاجه نقطه تقييم، لان انا بعتبر فيه ضخ اموال ضخمه جدا، ولحد الان مفيش العائد اللي هو نقول حقيقي او بيعمل فرق. فريق البرازيل اللي فاز على الاهلي، السيتي كان بيلعب عليه النهارده ويعني بان الفرق رهيب جدا. الفريق اللي واخد ابطال اسيا فريق يعني بنهزر، يعني دي اللي مطلع للهلال. فيبقى في حاجات غلط كتير جدا. فلا بد يا جماعه العقل والجماهير الموضوعيه ما تعيش في وهم ولا يتبع لها الوهم. وده اخطر حاجه اللي ما نقدر نعمل عمليه تشخيص لوضعنا الحقيقي ومستوانا الحقيقي، حتى لا نتصدم سواء اللي بيسوقوا الجماهير اللي انت احسن فريق او انت الوصيف او اللي انت اللي خدت 4 برونزيه وانت اللي بعد ريال مدريد. كل ده يا جماعه وهم. انت يا اهلي مش عارف تعدي وتوصل النهائي من فرق برازيليه وفرق اما ظهرت قصاد السيتي بنت اللي هي لا شيء. وانت يا هلال ما عرفتش تفوز على فريق ساذج بتاع اليابان ده، الاهلي النهارده فرم. وانت اتحاد برغم عندك بنزيما وعندك كانتي وعندك مش عارف مين وفيبينيو ولا ابيض. ففي محتاجه نقطه نظام حتى يا جماعه ما تقلبش لنوع من السخريه والهزار، وتحس الجماهير فين الجماهير الواعيه الفاهمه، وليس مجرد جماهير القطيع اللي مش قادره تستوعب، سواء من عند الاهلي او الجماهير اللي احنا بنقول عليها للاسف غير مدركه المستويات الحقيقيه للفرق بتاعت. نرجو التقدم للفرق العربيه ولكل الدوريات السعودي والمصري وغيره، بس بموضوعيه حتى لا يتم بيع الوهم. وهناك اموال ضخمه بتتضخ، ولحد الان لسه ما شفناش الفرق الحقيقي اللي نيجي نقول شابوه وفعلا في حاجه مميزه. الموضوعيه حتى يبقى هناك تقييم موضوعي واقدر اقيم الفرق بتاعتي وهل تستحق الاموال الضخمه دي كلها
ولا هناك خلل وإعادة تاني للتصنيع